المهم راه كاع هادو اللي درتو معاه، كاع هادو اللي درتي معاهم هاد المسرحيات، راه كيعاودوا عليك نفس الهضره. ها كتجي كتخدم بعباد الله. كاينين شي وحدين اللي صورتي معاهم فيديوهات ما حطيتهمش في فيسبوك، خدمتي بهم privé. المهم انا هادشي هذا خصني نوضحوا للناس، راه خصني نوري الناس هادشي هذا. وهادشي من بعد غادي نقسموه كاملين، هاد الضحايا غادي نقطعوهم ونحطوهم في فيسبوك، حيت هما اللي داوين ماشي انا اللي داوي. ها باش تبقى هذيك اللعبه، انت زعما راك بعيد، ولكن غادي نحضر من واحد القضيه بغيتي ديرها دابا، حيت انا تابعك دابا، ما نخليش بنادم يتقولب. انا دابا غادي نحضر من واحد القضيه بغيتي ديرها انت. دابا انا ملي تبعتك دابا في هادشي ديال الاحسان العمومي حسيتي بواحد الخطر، ولكن غادي نزكي. الو قلت لك واش انت هو اللي كنتعاون معاك صواب، دار معاك واحد الفيديو، درتي معاه واحد الفيديو؟ اه، كان دار معايا فيديو. والله ما عطاني شي حاجه، بالله هذاك راه نصاب ونايض معاه نايض معاه مع نايض. اي واحد recherché من وراك، هادو راه ما يمكنش دابا تعيط لهم، راه déjà كلشي عندي، راه عندي شي 50 ضحية ديالك في راسك. راه واخا تعيط لهم تبغي تعطيهم فلوس وتشريهم ولا شي حاجه، هادو راه كلهم عيطت لهم عاد طلعتهم. ها باش تفهم، انا راه ماشي كنبقى نبلبل عاد كنبقى ندويو، راه الخدمة ديال ال FBI ما كاينش. ولكن واحد الحاجه، ان هادو كلهم كيقولوا نفس الكلام. جيتي خدمتي بهم، كلهم كيقولوا عليك اودي راك نصاب. هما اللي كيقولوا عليك راك نصاب، خدمتي بهم، مشيتي ضربتي عليهم مشاهدات، درتي لعباد الله بزاف ديال المشاكل وكتبلوكي. صدقتي انت اكثر من ابو خنوز، جالس انت وكتبلوكي في عباد الله. ايوا راه ما يمكنش وتجي تبين لنا انت الزبدة وتبين لنا الحلاوة مع حالات اخرين اللي كتكون فاهم وياهم، ولكن هادو ما كتبينهم. اذا هادو هما الكواليس ديال الاحسان العمومي. دار معاك واحد الفيديو، درتي. الو خويا. قلت لك واش انت هو اللي كنتعاون معاك صواب، دار معاك واحد الفيديو، درتي معاه واحد الفيديو؟ اه، كان دار معايا فيديو. والله ما عطاني شي حاجه، بالله هذاك راه نصاب ونايض معاه نايض معاه الصداع اخويا. هذاك راه نصاب اخويا، فهمتي؟ ونايض انا راه نموض مع الصداع دابا، انا باقي كنبات في الطوموبيله وما عاوني حتى واحد اخويا، فهمتي؟ وبنادم بغى يصور على ظهري، ولكن راه مازال غادي نتلاقى به، راه الله كبير، راه مازال غنتلاقى به. هو صور على وبدل نمرتو. ما عطاك والو؟ اقسم بالله اخويا وانا صايمي ما عطاني شي حاجه، قسما بالله اخويا. خدم بيك وصافي، ياك؟ اخدم بيا وفي الاخر مشى بحال هكا. لا اخويا. كتجي كتخدم بعباد الله، كتضرب بهم les vues. عندك انت محسنين ديالك اللي كاينين في الخفاء، كتقول لهم كاين هذه الحاله. المشكل شنو هو اللي كيوقع؟ بزاف ديال المحسنين ما تيثيقوش في هذاك اللي كتحط ليه انت النمره، كيعيطوا لك انت وكيقول لك دي هاد الفلوس للسيد وما كتوصلهمش. وهذا الشيء مازال غنبينهم هنا لقدام، حيت ما يمكنش نبين كلشي. واخا كنتي كتحط السمية وان هذاك الشيء، الناس كيعيطوا لك انت. وشحال من مرة الناس كيعيطوا للحالة كيقول ليه عطيني النمرة ديال فلان باش نصيفط ليه في سميتو، هو اللي غيجيب لك الفلوس. يعني راك مروانه. شوف شوف، راه غير السؤال والجواب ديال جوج بارتمات في عامين وطوموبيل وماطر وداك الشيء يكفيني انايا باش نتهمك، يكفيني. شتي غير الطوموبيلات اللي دوزتي 3 في 3 سنين ولا ما 4 سنين ولا عامين، ووصلتي لجوج بارتمات وهذيك الرفاهية اللي عايش، يكفي. وهاد العمرة اللي تلاقي كلب بغيتي وليتي بتصيفط انت مشاش للعمرة بكثرة الفلوس، كلب بغيتي تصيفط للعمرة. اذا هذا بس بوحدو يكفي انني ناكوزيك. فهمتي كيفاش ال plan؟ ولهذا ها هما هاد الناس كنتي كتعاون معاهم. انا دابا جاي لسيمانه، كل مرة كنسمع واحد، كل مرة كنسمع مرة، وباقي قصاص، باقي قصاص خدمتي بعباد الله. ولهذا ما فيش دخان من غير نار خلاوها المصريين. هادشي عندك خانز، فهمتي؟ وغنبقاو كنكريتيكي وكنتابعينك تنجيبوك كي جبنا هذا ابو البزازل. دار معاك واحد الفيديو، درتي. الو اخويا. وصل لي فلوس ولا لا، فهمتي؟ والله خويا ما عطاني شي حاجة، ولا عطاني شي، والله ما خويا ما عطاني شي حاجه، والله اللي كانوا عاطي. باش عرفتي انت راه نصب عليك؟ باش عرفتي راه نصب عليك؟ ما لاحظتي حتى حاجة من اللي جا عندك ولا شي لعبه؟ والو خويا ما خديت حتى، راه نصاب اصاحبي في المغرب، بنادم كيبقى يتيق اصاحبي، راه ما كايناش الثقة، ولا نصابه، وفهمتي؟ يصور على ظهرك انت فيديو، ويصور على ظهر الاخر فيديو، ها هو تشهر، ها هو دار. هذا هو الواقع، راه هادشي اللي كاين، راه هادشي اللي كاين. كيجي كيصور عليك فيديو، كيخدم بيك وكيدير لك فلوس وكيبقى. لا، المشكلة اللي ما بغاش يفهم الجاليه، راه local اللي كتعاون راه كيبقى في بلاصتو. راه هادشي ما بتفهموش نتوما، راه غادي نبدا نبربق في والديكم من الطرف، وما بغيتوش تفهموا ان هذاك الشيء اللي كتعاونوا به. ها هما كنجيبهم لكم انا، كيبقى في بلاصتو ما تيدير والو. حنا قلنا لكم البارح راه الاحسان العمومي راه ال concept جابوه من الميريكان. ال concept ديال الاحسان العمومي في العالم كامل جا من الميريكان. هذوك كيعاونوا وكيوصلوا حاله، شي كيشد حاله وكيوصلها، كيخدمها، كيكري ليها، كيشري لها دار. هادو راه كيسوديو، هادو راه كيعطيو لبنادم 100 درهم، كيضربوا الفلوس من تحت وكيزيدوا، راه هما اللي كيستغناو. نتوما هادي باقي ما بتدخلوهاش واقيلا ريوسكم. ايوا حنا كندخلوا فيها بجهد الله. انتم بديتو كتفهموا، واقيلا بديتو كتفهموا. لاباس، راه شرا الدار الثانية وفرشها وفهمتي، الله يسهل عليك. دار باقي ساكنة في طوموبيل، النهار دار معاه الفيديو باقي ساكنة في طوموبيل. اشنو تزاد عليه باش عاونو؟ راه OK، راه غيوريكم في الاول شي حالات زوينين، ولكن راه الاغلبية اللي تنطلع راه ما دار معاهم والو، راه كلهم كيقولوا عليه نصاب بهذا المعنى هذا. حيت ما يمكنش نتايا عامين دير جوج بارطمات في كازا. السي محمد كون عرفت وجطاب ب 20 مليون الوحدة نقولوا راه هانيه، انت دايرهم في كازا، شتا مريض. يا خويا ولكن بنادم راه كينصبوا على عباد الله بزاف اخويا. دابا انت ملي شتي عليه والو، وانت في نظرك اخويا جوج بارطمات في عامين وطوموبيل يديرها شي واحد؟ بالحرام، راه دارهم بالحرام، راه دارهم بالحرام اخويا، دارهم بالحرام. ولا واش؟ ومزيانه. الو. ها واحد اخر ثاني. ها خويا تسمعني؟ كنسمعك. الشيخ خويا على رجوله كي دايرة. وانت كتشوف. تعيط له المحسنين من تحت، داك الشيء اللي كاين. كيدير النمرة ديالك. كيدير النمرة ديالك، ولكن راه المحسنين راه كيعيطوا ليه هو، راه واخا كيدير النمرة ديالك راه اغلبية ديال المحسنين ما تيقوش في هذيك الحالة اللي حاط انت النمرة ديالك، راه كيعيطوا ليه هو بعض المرات كيقول ليه سير دي هاد الفلوس. وهذا الشيء مازال غنبينو من هنا لقدام غنبينو. لكن هو كيعيط له المحسنين كيعاونوه. انت كيقولوا سير عاون ديك الدريه، دير له مشروع، هاك دير له هادي، حنا ما تيقينش فيه، فهمتي؟ هاك عطي له هادي، هو كيشد ديك الفلوس كيضربو في جيبو. دابا على الله شحال من مرة عيطت ليه قالت له سير تعاون مع داك الدري وما عطاني دابا حتى ريال، ولكن انا خليت ليه الله سبحانه وتعالى، فهمتي؟ خليت ليه الله. انت فهمت. الله هو اللي غادي يخلصو. شوف هذا القرض ولا شي حاجة ما تصورش معاه، راه القروضه راه بيديروا على ظهوركم الفلوس، ما عمرك ما تصور مع شي قرض. واش فهمتي يا خويا؟ يا خويا الله يحفظك اخويا، الله يحفظك. هاك اخويا والله ما كذبتي. شو دابا انت قلت عيط له في النمرة ديالو ما كيجاوبش اخويا، هاد الصواب هاد. ايوا واش كنقول لك اخويا، انا ما عمركم بقاو تصوروا مع شي واحد، واخا تكون اخويا ضعيف فقير ما تصورش مع القروض، راه كيديروا الفلوس على ودكم. بقاوش تصوروا مع الناس، بقاوش تصوروا مع الناس. نموت انا، نموت في بلاصتي، ما بقاش نتصور مع هذا، ما بقاش تصور مع عباد الله. ما تبقاوش تبينوا الضعف ديالكم، راه كيستغنيو على ظهوركم. ما تبقاوش تصوروا مع الناس، ما تبقاوش تصوروا مع الناس، راه الغني الله، راه الله اللي كيعطي. ما تبقاوش تصوروا مع عباد الله باش يجمعوا على ظهركم فلوس. ما تبقاوش تصوروا مع الناس وتكون عندكم واحد شوية ديال الكرامة. والله ينعن بو هاد الفلوس هذا اللي غادي يعطيني هذا. ملي كنجي نسولهم كنقول لي واش مصيفط لك شي واحد، كنلقاه في هذيك l'affaire كاملة جاتو 4000 من عند صواب. وما اني اخويا عليها، وما اني اخويا تجي تصور لنا على 4000، سير هذيك 4000 سير زيدها في امك اللي تجي تعطيها لي انايا 4000 وتجي تضرب بيا انايا مليار ولا تشري على ظهري انا طوموبيل باش تجي تصور بيا انايا. ما اني مريض انا ولا مالي، نموت مو بالجوع ناكل الحجر انا وما نجيش يطلب بيا شي قرض. دار معاك واحد الفيديو درتي. الو اخويا قلت لك واش ما علينا. هذا واحد الحالة. كاينه واحد الحالة اخرى باش ما نطولش، ما بغيتش نطول. كاينه واحد الحالة اخرى، ولكن انا بغيت نوري هادشي اللي بدا بيدي يدير دابا. اللي بغى يدير لي واحد اللعب هو اخر، واخا ما تيجاوبش. شوف راه كيشوف كلشي. خصكم تعرفوا اي واحد كدوي عليه وكتكون في كرشو العجينة راه كيتفرج، هادي ديرها في بالك. راه واخا يبين راه ما كيشوفش. دابا راه كيقول لي ما تجاوبوش، فهمتي دابا شنو كيقولوا لي هما؟ دابا كيقولوا لي هذوك اللي معاه ما تجاوبوش، ما خصكش تنفسوا، غتجاوبوا غادي تطلع عليه اسمي وما تجاوبش. انا تنقول لك ما تجاوبش، ولكن هو راه تيتفرج وكيبغي يحاول كيفاش يزين صورته بلا ما يعيق، فهمتي ال plan؟ راه هادشي راني عشته مع بولبزازل، بولبزازل راني عايش مع هادشي عنسى.